أنا دي أبدي حريخة تشيت كيرو خاينتي أخذ توقع لها أخلي لك هيك تنقربه صراحة لك أنا كير مكسوري تتمن دائما من يقولك حمل العين هاخد تعرفين الجارك غير كران الجارك من يقولك يقلا وريدنا إحنا حلو نخلنا سلامتنا تيار كابل يوتيوب channel تخاتلتي فتوتنا نقطنا كامولا تجارن فوتو تكارن إيرتنا حياتنا هميني أخو نحنا ديهم كل جزء دحين تكون لنا هنا صلتنا تمليتينا احنا دحين هنا كثير مسكن مسيتي انا كلنا احنا هنا كثير مسكن إننا نتاي كلكم دلي بيتسب لو ما عندي أنا يا أنت كجورة مالتي كعود على ما عندي تايدي كمياتنا لو ما قلنا لا تبي تسوي جزانا ما تيجي أنا تيجي جزا ما عرفتي جزا كنا هنا همزو التصنع مع التجيرنا هنا جزا اللي خلنا الحب جز سلا لو جزانا كنينا مش ما زارينا هنا كما بتاعت أمز شاوريات كبر له نوت دقة كلا لا نشيل يا شابنا نصدق لي لحني شاوريات كبر لنا كذا أنا شاورك تأتلا الخون حسن زيلي شاور مساعدين ما عندي تحسب إن اللي عم يجري هم متصلي له على جراي لعتين لنا هنا نقدر حسيل لأني قط زاجي ودي إني خبيت سن إن أسخاتكم بتشا بتصومنا تأتيلكم تخاتلني أخم حريف كير خزناني يكم إلى أخم لزنانا تقعدوا داير لما عندي أسخاتكم شير لايك سبسكرايب كي ترسوا بتشا بيسبت عمين أنا مسكنت حجوزنا لهم حاجز الأنا بتاعي دس لنا ماريمن بتعمينا دس لنا تجورنا لهم حاجز مالتينا هذه قطعم كي تود نشي صنيح لله كي تود دخي كركنا دحر كلنا كركو غعكم يه هزكن نشتي كنصبيع مشاي كينكم بعقلي تصبيين يخون زي امس ودي اختحتيكي قريرني كبرتامز وا هذه هنا تينا مش الكلمة ما قناتس فني قريرني هذه أي ترغني تمرأي بديت النفس عادي أتكرف أوه تترقي تعدي كذا أوه كذا حلو كوينا مو مسخمك مش أمغني ما أوكي جبت هذه ما له تخني زي قبل جبت ثاني خني لا جبت خنا أي هو خني زي قبل نتي وقلا أنا نازنت ترى أنت أنا كذا شان قريرني ماري من قريرني خلفك شاخن بزي كوررك بسمع زي ما قلنا عشان تمارس بزي حد تحسكوي هاي مسيلة هاي مسيلة حكي هاي الأخ من اللي كوكاي ستي أنا أي فانكي تجي تتلع لا تلا مو أنا في سلمات أنا حكفان ستي أنا سمعني أنا ندمه لاينا تاخذ الكتن حنو تم قبل موبايل كتير مفتاح كوني كتير موبايلك تفتح أنا كردني أنا يمكن قديما نقرأ كسرين قرن خون تاني موبايل أنا في موبايل منو يتنادنا مرة من زيلي أيتم حامل سؤال كين ولكن من ما بتستير خيكاي صدفة يا خرخوكو ما من مين سيكيك أنا كنا نقرأ يمكن قرن تجاهي خير على بونت من مين من أرجع يعرف موبايلك من مين هو يا تكيك موبايلي تاني تيرخيكا تاي لخاك خدم السيري خاكي تاي مخدم الصو تملا وانا حكي من مقني رخوكم تاي تبابل نماسيلك أي بابل خان يا بي تايو تيرخيكاي
قديمتي أنا مش فلت يعني خازكوا تجاجي خون كلاكوا تجاجي كرتان حريت أنا يتجاجو خون منهم هاي مخججة حلو لو تنقرني من ماما يولين أبغى خن قركا أتحفتي أراك من يولين عينا وتأجل شو تقتلك هذا الهرب بسرو طعم من ميلكي موبايلكي يولين بونت يولين يا بيموت من يولين من يولين يروحك هيك أطلق أنا واتي بالله أنا من ما يقول كون تأخذ كافيين يجي خينا تعمل لما تفلتي أخي تكست اليوم اللي أخم كوينا من يوم تكست خلق بالخم بيتواقعين وي أبغى بونس من زواج تنقرني أي زواج سيولين صبل على تخون الليلة تخويني بلا زي كون ما يبلين منهم هم زي باللي بكا شراش خلي حالي في كاس مس الفلت أصير عتواقع أي أتتواقع فلت أنا من ما يبلين يبلين من ما يبلين مو من مس يبلين تواقع لا السين كون بكا أنكو عقولكو هو عم يقول كده من الليلة خلاص هو أمينة وا طيب اللي أمينكي أنا من ما يقول كون تم تأمن اللغة من ما يقول كون بكا وا تايو تويت زجبر كيو تاي مخلكا شي تأخذ الراشس مسنا الفولت أساس موجع عيد تكست ماريا من أنا زي واقع خبونت أي واقع خبونت موبايل كني أري إن أنتي تاي عيني تكست رخي كأخوك أخا أنس من ما يقولكم بعد خباسيك يكرتلي تحت نلاقي أنا من ما يقولكم أبوتي بونت منهم زي يقولكم من مسا واقع يكرتلي تحت نلاقي تاي يكرتها حتى كا تاي غيره هنا تكست من ما يقولكم أنا تكسر إن الشيء تاخد جوري خدم السيري كم ليت فترة تخدم صور يون دحر إخيور يوت ولا خان دحر كوينكاس أنا خاسكريو تختريه زواج هو مراني سواج هون بونس سواج دايما مراد لي كيلو مرة من يواج هون يتفت أن ندي خاوين كوا أما سأري إنندو ويكام نتجاج خليها كبأسنا دليم يخونوا قلة تخون كم عزي خاون أنا يباب لك يخون كنا ترجع إلك ترجع باتي من المسا يقولكون تكسر إنش هي الخريقة تاكل دم سيري أي دم سو أنا قدم سو رجع في زرع خينا قبل يخدم سس شيل كسيهز هل تجاج خيا بعلخي أي يدخل في الناس الكين هل تجاج خيا زي تجاجي يكر تجار اللي قال الكواكب أنا من ما يدققوا نعمل ما تكست من ما يقولكون استفلت أسوأ واقعهم زي تفلت أسوأ واقعه تكست واقعه ندعي سلكين سليمان يرمو سلتي في لك ولا كسلكين سوي خلي في حالي فك السلامات يستواقعك مخحس عن الفلت أسب بس عارك يستواقع نو يواقعهم فنوني تلع أي واقعهم بون تحشيم نقرأ مخاطخين تعم حشيم نقرأ الموبايل كذني وما ندعي وقت تحفهم اللي تخوين بعلم منبر شو تصحفلكي ونت ناك موبايل أتيسك تصحفلك دي أنا بحكي خذت تواقع الأخي أنا ما نشتي تسكفي نشتي سكفالي نشتي تسكفي الموبايل خاطي سس تكست خمال على اسم سناكي قراكو أتني تايقرا لا تيكي وأندعي من يتحف اللي أري إنه دموشي موبايل كيف على خير اختها أنا و تمدا ما نسى أنا خاطي في كيدلني باي زيركس خاطي في كيدلني هم دي حشكي تمدا كم وقت لني خم بيدل تمدا كيف سمعنا تاك سمعكي تايك سمعكي ترقق زي الرقق ده خينو نادي روي سمعني كنا أي كيت نخلص أنا ينخكن شيء أنا زبلك الله خص أي تردد كان يتكلم مع سيلكي يتنخخن لا أتسعة قرية أنا هم نتصحت سؤال آخر من ملي فترس من مكوي قول أي كالو لو تالي يا بطي خاطين كتير اسمه سيك كتم سلا ومن يسمع سيك زروب لك بسيت وزحية يتكأكي أنا اسمني ما يقول كون أم خاص مسعرف خاص أي واقع خون أي واقع عنك يلك الله خير ده كان دللا وا سرعة كار سمعني كباسنا وندلهم يخون ترجع قام سمعني وا تسمعك يتمكنك تاي خمزي سلولك جلس سلولك العمنا كدي مسيلتي أنا اختامنا نزيك تأمنني ليكون كون لا من سرح للسرح يا بيت قاقل لخبونت تاي قاقا كتعسك أيو أنس مارا من تلت تلت أي لتعسك مثلا أي بكاش كنفرت حزن أجر مالتيو ستيك تستاريني ولا حيسك خمس بالكاريني أنا ندحرت تصححي فيه حدا ندي خمس جرار إيكس سوي تصحح ولا يقول لك وقتلي خمس جرار أنت كم بونت يتكمأ كل هذه ماني يشمس من واقعيو تركي ملكتني الواقع خي ما أنا ليه بس كل واقع خجلي خنقرك أنا كامل اللي خنقرك يا أبوتي ويا أخوين كام خلي دسيك عرف كتقمتي واه
تاي حقف قال اختبابل ندي كبابلك يهون كنت الرجاجع مجمرس أي وقعهم ونت يوقعه بونت شيء تعسرت جيت حلا سيكسي لو جورك يبع الخستنازازي أنا مستقبل نجار أنس من ما يجوركون تلي تجور أنا نجارك كل خوينا بونت من زي جورك أرين إنه يتكلم موبايل كيت حزين يتكلم زي موبايل كيت أمين كيوم ديو هاي لامنا عاوز تكسترني أموس أنس أي وقع خوني يتحمل مني حمل ولا بونت بالجها خلي داخلك زي حمل لقى تن أي الصرح صريح خس أمرك كالدنيا هذا أسكار هو بوش تسخلي تسرح لي خصيل كي عيد بركدي أراح أس من يقول كلا الكتواقع تلخص من ليس معك كل جرمان أنس كنكم من ما يقولكم بونت من تلي تجرس أنس أجنيزي ها زديكس مو أنا من زي جورك أي واقع خمسة جمال زي واقع خم ها أواقع دي هنا عيني بعيني تخدني أنا عيني بعيني كحدكو خان أنا تزرع خيو حد يرأخون تاريخ خمسة لخك وإقرأتني تاريخي لستخدني خمسة عين بعين كان أريني تراح مبر أنا سأي واقع خون شو مسماني واقع إيش ما نتفلت أسوي واقع إيش عندي كليل أنا متيسين خوا واقع اللي خاني واتي أخذ واقع زيت فلت ساعات ما جرسي كليل تاني تمرات قلنا ساق مسر من النجار يرجعك ولا قال حسيوم تواقعوا قال أنت حسيوم كواقع على حسي كل واقع خينا جران أنا ما يواقعهم حسي زواقع هو نجاري لنا من الني بونت من مزيكورك مرقد في من الني الكاب حنتك زل من نجار ديني خين يا بينا نجزنا خالص أتخلي جزانا تفلني بسرعة لا مقعوز جزاي خين مقعر أخو خين اسم مقع اللي يراخو أتي أخذ زارو لخا تنادي دسالي نجار أتي سرعة كريد كأكيد هيك زارو لخا ما أنا جي أبدحري خاتش تجيرو خينا تأخذ واقع لخا تجيرو خينا يا تأخذ حمت جار ما تفلت تخوينا زي تخون كذي تفلت أني جهات كيف فلت كان جي خاب حاجة خينا أنا جي خو مزقبر كوينا تخون لخا خليه ولا سيك خملكي الربي سخاسب كي يسمع ولا دخا يسمعوا مو بخدي خيكم أنا سمع عندهم كتوع من ديكريم ديز تكست أنا من ما يجوركم بونا تلك المزخون نجرس من ما يتوسل تكست صار ميبا تلك خطر من زيجوركم قاعس جزاه نكر أخو أو نعلنا جزاه سنك عليهم رأخو هو مثلا يبدأ تعمل جبر فلتنا هذا جنك أسخني له لكل نجار هذا عو كولين نك على زر أخو قل من ما يجوركم بونا كل خلق الدنيا تمرت في هو نغسل حقولهم تمرت هو أبوتي من ما يجوركم تخلي من يجورك قليل كي تواجعنا سيك هلا ولا يتالي رد حتى الكدن اللي تاخذ كس يواحد مثلا تقلب انقد فيه اقرد فيه صار كدني قد خار خلاص صراحه خدت صط ابيلكي صط ابلكو سوق ابلكو بسر تحفري القباقي وانا ما خفر انا كوركو تواقعوا في كتعسك ايو تمنى ما يتعسني من بتعسن نجاري كلو لو يتل كتعسك ايو كان بتعسنا وا قلدنيا انا من ما يقولكم بنا تعرفين شنو دمو تيست يري اما تيموت لن لخوا تبع الخل جوركيس اريس من ما يقولكم يتنقرن بسر لا يتنقرن كده تنقري تكست غير كتحفل النقري اتبع خايتك خليني أنا من ما تخرج جاهي كنا عسرشع قلنا رزق أسكع نشتي إنتني لكدي نشتي شغل ريت تستاي نقبر الشيء تاخذ قبر أري إنما إيه الشوي تساوي نقرنا عند حراوجي أنا بونت من ما يوقعهم من ما واقع يفلتن زي فلت أني خاخين أول يفلتك ما خش عزيز تتفلتك ما مزي يمخونك يفلتك ثاني عندي وش تخلي تسرح من الله مقعس مثل قروة سعرت أمرايت يا جا تسرق الدنيا أنا متأرش الدنيا أنا من ما يقولكم يتكاك مارا من زي يقولكم أنا محل كل كام من ما يقولكم أسرت جديد محل من كأمنكي تختص بيل أو وقت أمنني إيه مني خم يجرا خمنك ليه من سرح خم يجرا خمنك تغير لخ خم لي تخين الغير خمين أنا نسخن تخين الغير
أودو زخون نجرس مجمرة غسيل لأن أنا فتح الكني قلتيها يتمكن نسيلك توم رايت قلني يا اسكا ምንም ይጎርክ ደማ ምንም ይጎርክ حمل ላይ هاخد شرخين الجارك يركن عن الجارك يركن ምንም ይጎርክ ይገላ وريدنا احنا حلو نخلنا هو دعم كاز موبايل تلي فتفني رسك قال تحنير كمان تقول تاخذ اخدن لخي تالت مكي انت غير متزامن طيب ما تتزامن كده مطلع لك كذا كده كفلي تفلت كلا صدق كفلي امريت طيب حمزه باخي خليه انت المسلكي صراحه خلي لك ياكله تنقر با صراحه خلي لك نقر مكسوري تتزامن هو كاريلي نعتمر صراحة ما هو كيكي هاي بكا يا هذا من كل سنين تسمني كذا كذا في الشيكة تكفل هذا له كله كذا في إنه يخلع ويو أنا تشتي كبوي كذا في نعم شكرا قليو يا ريت تزلقنا thank you اوكي أي تشغل عندي شكرا من شركة فين صار كنا بزي جاركو دي هم متوقعتي تخون لخا بلاي جوركو يا كده فرانك تجارن أيوه مسليك زنبيتي بعرفك مبينو أفكار خلنا مش هيك أتيم تأكلنا شكرا بس كنا مفتوحين يا حق خلي ديك تسميها أو ما لا خليها من كده بدن بندي لعملك تجمع صحيح نه ايه بخايت كل جزء بخايت وامقلع بخايت ويلة تشنيفة غالي تشنيفة تري تشنيفة أنا بنا شنيفة أنا كأيوة كبيسة بخايت يا جنس أمين كده بخايت ما أيوة أمينة خلاص شين قريم بيت وين تايم مصمني تنسمك وتنادي جوا بزي جوركو كأخوان تلخاش قريم لا يعرف بقى تنادي جا عيرين إزوخي وهيك عزوني بخير كل نادي عيرين هو أيوة أمبي وغير الخير بيت سيطري والله خمدة بتعمي عسيلة بشاقيتك بخيت بخيت ولو الشك هزترقاق يا أخي خلا هزترقاق يا أخي هزبيت سونا سلام بليو سلامات ما في غمك أنت كيف كأن سلام بليو ما في غمك غير خلا أشي سلامات كاميكا نفي أيامي ببخير دي خامة تمتنعي تمرين تحنا دي هم كمي الغد بيركن هنا بقيت نقرين أشبيت أكندنا تعنا هنا أنتني تشقى سر على كبشاقيت من جرى شاقيت إنديا بيتزا جن تشقى على سر هزجن أنا هنا كلا ما بيتزا تحدنا هنراكم ونهلنا مسجانا كمسكنا أنا بايزي لا أنا اللي قورنا له بيتزا أنا ناي فلي ناي بيتزا بطريقتين بايزي بتعمين فلي بتعمين أنا فوتيكم بتعمين أنا خوركم بيتزا أنا هنا نلو ما عند فوتي خم وتخوني خم كلام جيري سريع كم نلو ما عندك أنتوني والكيك أنا لبي خوني تنجري كات سمع وامسين السالة كمان تتقيم لا شعور كيداس يستنتينا حسيه قال جيري أنا بيتسا أو نهلا خوجن ماريمين بونت أنا دقاقيمة تتناقركم لليس الشين بتعمين أنا مسكنكم بيتسا ماريمين أحد إرجازات قولوا لنا لكم حاجة زي كافكم
بتعاملنا نمسكن حريف درجات إحنا أو العال درجات إحنا خمنا حقسوكم أي تخوريا بالواو ناوكيني وكواي تجري ولي سسا بعلم لا تسفينا على درجات إحنا نوريكم هنا أي تكي جنسخي أي تكي نندو تيتلو هيك تجري لنا بيتسب لما عند فيديو نازي مثل نيرو كم تزنا نخملو كم تحقسكم له كم نجار أي حقوس ولا نعيا كيني مثل حقوس اليوم كم نجار تمرتنا مسركم لتسفان جبر إحنا بحرف حرف فيديو خن هنا هنمسكم ندلي من نجار حما نجار نصرح ندلي إحنا أغلق نوتين ندلي إحنا بيت مالتي لعلها كذا فس نبيت حرف تحس تعطينا لكم كلمتينا صحتكم بتشا شير لايك سبسكرايب كي ترسعوا كتسالي بخلي فيديو حرف تحس تحزنا لكم شعن متسس السلام لكلنا لا أخم لا يعدل لنا شعطل بها نرخى تشاو